نزيدو شوية نشوفوا مؤند تاع البارح يديروا على 3، واليوم تاع 8، الحلقة الاولى الاخيرة، اليوم اخيرة. يا جماعة مؤند تاع من المهند ده، ماشي اليوم يديروا على 3، يديروا تاع الاخر تاع اللي لعبت البارح ما شفتهاش، نشوفها على 3، وعلى 8 يديروا حلقة الاخرى اليوم. شكون اللي انت ولا هو اسماعيل؟ شكون مؤند؟ انا شباب عليه. يا جاري انا شباب عليه، انا شباب هذاك. اسماعيل كما انت شوية قصير عليها. اقسم بالله غير انا نقول لك والله تحوس الدنيا ما كاش الشباب عليا في الدنيا هذه. كاين واحد برك شباب حط عليا. شكون هو؟ واحد برك. كاين سيدنا يوسف. ومع تجي نتايا. ومن نجي انا. اضحك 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 شوف. سيدنا يوسف ربي شحال عطالو؟ 50%. شحال عطالو؟ شحال عطالو سيدنا يوسف ربي؟ لا لا باين انت تعرف لا هنايا. نديرو عطالو 50 صح. انت شحال عطالك؟ عطالو 50 وهو دا 50، انا ديت 40 هو دا 10. شوف لا لا هو دا 50، انت ديت 40 و10 لينا. لا لا و10 قسموها. هو سيدنا يوسف دا 50. ايه انت شحال ديت؟ انا ديت 40 بقاو 10 للعالم كاع. ليكم الدنيا كاع. اباك نسا كاع مطواقيهم يسويسيديو على جال اسماعيل. لهنا لهنا لاموني اللي غاروا مني. لهنا الله يبعد العين يا سي اسماعيل. شوف الناس العيشة يجعلوا يا او زهرك اسماعيل. انت راك تجعلوا المدخل او يدخل. 18000 كيلو. الله يبعد لهنا، الله يبعد العين يا ربي، بعد علينا العين يا ربي. مراكش انت يا هشام؟ لهنا لهنا كي تشوف واحد يتجعل بلي راه ميزان. والله ما على بالي، ماشي انا نشري. ما عنديش. عيب عليك. عندي الزطله ما عنديش الزطله. ها هاي في الدار. عطني الزطله. ما عنديش لا portable. قلت لك ما عنديش، ما كاش ما كاش portable. ما تدس مسا الزبي، ما تدس. ما نمتش. هاي ما طاحش هذه كاع. ما تديها.